شو تريد على شنو؟ نعم. إننا يجب أن نكون على قدر المسؤولية من أجل إسعاد المواطن، لأنها قضية واضحة. أن مشاريعنا هي دعم المرأة العراقية، لأن المرأة كما يعلم الجميع هي نصف المجتمع الآخر، هي الأم التي أنجبت هذه الأجيال، وهي الزوجة كما تقول الحكمة: وراء كل رجل عظيم امرأة عظيمة. هذه المرأة التي ضحت وما زالت تضحي، إنها كتلة من الحنان، بل هي قارورة، ويجب الحفاظ على هذه القارورة. فلنردد معا للحمة الوطنية: نعم نعم للمرأة، كلا كلا لداعش. أن تياركم أيها الإخوة تيار عريض وواسع ومنفتح إلى جميع القوائم، ولا ندخل في ممرات ضيقة. وشعارنا: إحنا قدها، ولدينا مرشحات ذات خبرة ولديهن القدرة على التحمل من أجل إسعاد المواطن. ويجب أن نكون يد مع القوات الأمنية الذين هم يحرصون على الأمن والأمان من أجل المواطن. ما رأيك في هذه الأوضاع؟ والله الأوضاع تعبانة. أن المواطن له حقوق كما عليه واجبات، ونحن نصر ونؤكد على حقوق المرأة. هو أهم شيء المرأة. نعم، هاي لازم أكو فد عبرة، لكن هاي أكو اثنين. شوف العبرة وين؟ هاي واحد راح للمسجد وواحد راح للملهى. هذا اللي راح المسجد اجى الخبر مات، هيك راح تقول الله يرحمه، لكن هذا كان يريد أن يسرق أحذية المصلين. وهذا اللي راح للملهى كان يريد أن ينصحهم ويقول: يا ناس يا عالم توبوا إلى الله. اجت نوبة قلبية ومات. شوف العبرة وين؟